صباح الخير، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ دابا الصباح صراحه ماشي شي صباح، هذا راه 10:30. غنوجد الفطور. شنو تشهيت اليوم سيدي؟ تشهيت البيض بالخليع. احسن حاجه في العالم هو البيض بالخليع، ما يدويش معايا بنادم صافي. المهم اليوم سيدي طاحت عليا واحد الفكره وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. كما كتعرفوا قلت لكم انا قنبله دابا، دونك حتى حاجه ما بقات كتجي قدي. هزت 10 كيلو في هاد الحماله هادي وباقي ليا شهرين ونص، دونك مثلا غادي نزيد واحد الكيلويات اخرين. مي بون انا قالت لي الطبيبه زعما لو بوا لي زدتي عادي، ماشي زعما شي حاجه خايبه، اللي محدوده في شنو يمكن ليا نلبس. هداكشي اللي كنت كنلبسو كامل نقد نقول لكم باللي 95% ديالو مابقاش كيجي قدي، ابار لا كان شي حاجه ديال القطان ولا شي حاجه كتجبد. بعدا السراول جود باي، ما بقى كيجي قدي حتى شي سروال. كان في الاول ديال الحماله كنلبس كوميم سراولي، ولكن كنت ما كنسدهمش. مي مع الوقت داك السراول واش كاع كيطلعوا من الركبه للفوق، صافي داكشي كيتبلوكا. انا ما عنديش مع دوك الحوايج ديال الحماله في الحقيقه. دوك السراول ديال الجين اللي كيديروا من الحماله كيجيوني خايبين، ما كيعجبنيش دوك السليمات. انا اصلا ما كيعجبنيش السليم اون جينيرال. الحاجه الوحيده ديال الماتيرنيتي اللي كنلبسها هما هادو لي ليغينز. المهم اليوم غندير لكم بحال واحد ان بوتي لوك بوك بغير الحوايج اللي عندي ديالي، يعني ما شريت حتى شي حاجه على وديت الحماله. انا بالنسبه ليا نشري حوايج وما غنعاودش نلبسهم من بعد، لا، هاد الفكره هادي ما كتدخلش انا لراسي. وكما راكم كتعرفوني انا داك قوه الربل ما كيعجبنيش قوه الروينه عندي في الدار ما كيعجبنيش، وبقى نجمع الحاجه ما كنستعملهاش. دونك هضرت بزاف، بوز عاين. انا غادي نوريكم باش تعطيكم دي زيدي حتى بالنسبه للبنات اللي ماشي حاملات. دونك هادشي اللي غنوريكم كنلبس راه تكوني حامله ولا ما حاملاش تقدي تلبسيه. مي بالنسبه للعائلات الحاملات راه تقدروا تلبسوا حتى هكايا. راه ملي كتكوني حامله صافي با دير كو ما يمكنلكيش تلبسي زوين. كما كتعرفوا دابا راه الصيف، وانا بالنسبه ليا ما نكذبش عليكم الصيف الصهد، وانتي حامله اللباس الوحيد اللي كيصلح للحاملات في الصيف هما الكساوي ديال القطن. داكشي باش انا فاش فكرت قلت ودابا الحوايج ديال الصيف للحماله ما كاينش شي ستيل اللي زعما نقد نقول لكم غادي يجي زوين ابار لي غوب. دونك انا قررت انني غادي نوريكم الستيل اللي كيجي مع الحماله في واحد لا سيزون فهمتي معتدله، ماشي الصيف وماشي البرد. هو اللي نقدر نفيدكم فيه، ما كما قلت لكم الحاجه ديال الصيف ما عندي ما نفيدكم فيها. كيكون فيها بزاف ديال لايرينغ، يعني كيمكن لك تلبس دي كوش ديال الحوايج هادو كيبان داكشي زوين. لي غوب اون جينيرال هو الحاجه الوحيده اللي تقدروا تلبسوا في الصيف. دونك انا غادي نوريكم واحد البيسات اللي اختاريت ونوريكم كي غادي يجيو مع الحماله. دونك اللي كيعرفني عارف بلي هذا ماشي ستيل ديالي، كاع هادشي not my style. كنت هاد اللبسه خديتها باش نبقى نلبسها مع هادوك السماطي ديال الجلد بحال هكايا مع لي بوط وداكشي، ولكن داك السماطي ايفيدامون مابقاوش كيجيو قدي. دونك ضروري لي زاكسيسوار باش نرد هادشي في الستيل ديالي. مقدش نلبس شي حاجه ماشي الستيل ديالي، الله يجعلني نكون والده حتى 10. واخا دايرين بحال هكا بون خليتهم هنا ماشي مشكل. انا راه اغلبيه ديال الحوايج شنو ما لبست خصني ضروري نلبس معاه طربوش، باش نقول لكم دائما وابدا الا ما لبستش طربوش كنحس براسي بحال الا ما لبست والو. صافي بحال هكا ضروري من دادر ديال الشمس. وخلاص الا كان شي برد ولا شي حاجه تلبس اون فيستون كوير من الفوق. الصهد عليا انا دابا غتعذروني. المهم فاش كتحيد السمطه ولا زاكسيسوار ما كتبقاش تبان نفس الستيل كاع بمره. عليها بعض التحسينات بلا ما ترجع اللبسه ثقيله بزاف. دونك نشوفوا دابا اللبسه الثانيه اللي هي واحد اللبسه ان بو بلو سوفيستيكي على هذه. اذا تعذروني على هذا الضو هذا، هادشي اللي عطا الله الغيام اليوم والغيام غدا والغيام بعد غدا. كون كانت غدا الدنيا مشمشه كون فيلميت غدا، مي ما يمكنش. غادي نوريكم كيفاش كان اجونسي لي شوز، كيفاش كنقاد الحوايج مع بعضياتهم. دونك دابا هنا عندي ان او سامبل. نورمالمون كون ما كنتش حامله كون
لبست غير هذا صفيت ما بحال هكايا وتكون لاصقه. مابقيتش نلبس شي حاجه لاصقه وعاد نلبس فوقها شي حاجه اخرى غادي نموت. دونك نوريكم السراول اللي كنلبس كلهم فيهم لاستيك من هنايا. دابا غنلبسوا الطبقات. غادي نلبس فوقو هذا وخلاص. انا ولي بلازير اكسترا لارج قصه حب لا تنتهي. اللي عندها شي باها ولا شي خوها ولا، لكن لا حتى الخوت كتلقاهم قليولين دابا. الدراري كتلقانا كنلبسو كثر منهم. ما عرفت علاش حنا البنات كتلقى فخاتنا كبر من الفخات ديال الدراري، دونك ما غتلقاوش. دونك الا كان عندك شي باك ولا شي عمك ولا شي جدك عنده شي فيست، دونك فوالا الحيشه ها هي. ولكن ما عايباش وماشي انكونفورطابل حيت جايباه من فوق الكرش، ما جايش على الكرش. واصلا شوفوا حداش بعدا قداش ولا كيجي دايره في اخر تقبه. غادي نلبسوه مع هاد لي بوط. وضروري الشابو ضروري. ما بقيتش نبقى واقفه بزاف. اويلي انا مالي كاع وليت هكا. انا اللي تيضحكني هما البنات اللي كيجيو يتفرجوا فيا في هاد لي فيديو الاخرين يقولوا لي غلاضيتي واش حامله جا معاك الغلط. غلاضيت. شكرا. المهم اللبسه انا عجبتني، اللي ما عجبتوش كاع لا. هذا هو الستيل ديالي اصلا زعما ما غنبدلوش. واحد الملاحظه كنلاحظها هو انه كنشوف بزاف ديال العيالات ليدونتيتي ديالهم الهويه ديالهم فاش كيحملوا كتولي هي داك البيبي. الدور ديال الام هو واحد الدور فريمون ما كاينش بحالو. مازال ما جربتوش. غير كنقول مي ما عرفتش علاش كيبقى فيا الحال فاش كنشوف بنادم ليدونتيتي ديالو كتمسح مره وكتولي حياته هو داك لونفون. فهمتي يعني كتلقى شي وحده كانت بحال كتلبس وكيعجبها اللباس هذا، ولكن اون فوا غادي تحمل ولا اون فوا صافي غادي دير داك الدري صافي غنحبسو نسدو داك الروبيني وغادي نوليو حنايا فقط امهات. ما غنبقاوش بحال دابا. اميمه ما بقاش سميتي اميمه، انا وليت سميتي ماشي اميمه. صراحه تعذب علينا حنا اميمات بهاد السميه هذه. وهنايا الكور كيسولوا دائما هذا السؤال. حنا في العرب، حنا العرب ما عندنا كنسولوش هذا السؤال. الا جا شي واحد قال لك سميتي الياس ما كتقولوش شنو معنات الياس. هنا تيقول لك شنو معنات سميتك، سورتو لا سمعوا شي سميه ماشي من عندهم. انا نهار عرفت باللي زعما اميمه هو التصغير د نقول اش هادشي واش بنادم سميتو قمر والشمس والضحى وما عرفت شنو، وانا سميتي لميمه. لميمه مزوقه. تبان لي هذيك القضيه دوماج، هو انه يمكن لك تكوني ويمكن لك تكوني انتي. ماشي ضروري انك صافي تولي صافي غادي نساو حنا اي حاجه كانت عندنا في حياتنا قبل وغنوليو غير هذيك الام. انا بحال دابا هاد اللبسه هادي لبستها قبل وغادي نلبسها دابا وغنلبسها من بعد فاش غادي نولد. ما بقى واش كتجيني دابا هاد اللبسه هادي واش كتجيني زوينه بحال قبل الحماله؟ بصراحه ممكن انا عجبتني طحشتي بهاد اللبسه. مي بون زعما فهمت اللي بغيت نقصد. تنسيش الهويه ديالك. عرفت بلي الترابي فيهم تكرفيت وما كتنعسيش بزاف ولكن انك تحافظي على الهويه ديالك ما فيهاش شي مجهود. مي صراحه انا كنقول بلي انا بشر، الوالديه تعذبوا عليا ورباوني وربي خلقني انا بالهويه ديالي، ماشي باش من بعد انا الهويه ديالي تمسح ونولي غير ماين فلان ولا نولي مرت فلان. شحال من وحده كنعرفها هنايا بعدا ما عندناش هاد القضيه حنا في المغرب ما كنطبقوهاش، مي هنايا في كندا كاينين بزاف ديال القوريات كنشوفهم كيتزوجوا وكيحيدوا كنيتهم وكيديروا كنيه ديال راجلهم. واش انا قطعه ارضيه دير عليا سميه بنادم اخر بحال شاريني؟ ما عرفت انا هادشي هذا. انا الله اعلم علاش عندي انا كنيتي اخويا، عندي كنيتي نخلي نحافظ على نحب راسي نبغي راسي. عباد الله هذاك الحب الذات كيبدا غير هادشي الصغيور، عاد ندوزو لحوايج اخرين. ماشي ولدتي تزوجتي ولا هذا صافي كتولي غير ديال داك الانسان الاخر. ديال راسك مع واحد الانسان اخر، ماشي ديالي مع جود.
دونك هذه قميجه بيضاء ديال الرجال اكسترا لارج. بالنسبه لي هذه من الاساسيات تكون عندي في البلاكار، ديما تكون عندي واحد القميجه ديال الرجال كبيره باش كنقدر نلبسها مع بزاف ديال الحوايج. نقدر نلبسها في الصيف مع شي جوب ديال الجين، ولا نلبسها مع شورت، ولا نلبسها مع سروال ديال الجين، ولا نلبس فوقها دي فيست. ها هو السروال اللي بحال داك المارون، ولكن كما كتلاحظوا هذه اللبسه ممله، حنا ما كنبغيوش الملل وما تتحدى الملل. دونك بحال هكا. وبيان سور الصمطه اسيدي، انا هاد الصمطه هادي عجباتني، خديتها من بارفوا من المغرب. زوينه هاد الصمطه صراحه، انا عجباتني بزاف. كتقدر تلبسها وكتعطيها الحياه. دونك غادي ندير واحد البيغي ايفيدامون، غادي نديرو في الخضر اللي هو شويه قريب لا كولور ديال الصمطه بحال هكا هي، و مضرات بحال هكا وصافي. وغادي نلبسو نفس لي بوت حيت فيهم نفس لي كولور. زوينه اللبسه عجباتني الصراحه. مهم كما قلت لكم بلازر مع الصمطه ما عندوش اون طاي، كما كنتي في الحجم كما كانت فورمتك القضيه كتجي زوينه. اللي عندها شي حوايج ديال راجلها ولا دباها تمشي تبالي بيهم. عرفت الصراحه الالوان المفتوحه عندهم واحد الجمال بوحديتو. انا بالنسبه لي هاد النظر بحال هكايا حتى هما دي تروك دو باز اللي يكونوا عند بنادم كيجيو مع كلشي، و ديما كيزيدوا واحد اللمسه اللبسه. فاش كنتقدا ما كيهمنيش واش كنشري من الغيون ديال الدراري ولا ديال البنات، سورتو هاد لي تروك دو باز حاجه عجبتني غادي نشريها فين ما بغات تكون. بالنسبه للبسه الاخرى صراحه كان عليا شويه نقص من هذه، ولكن ممله شويه. دونك فكرت انني نلبس فوقها هذا. كنت خديت هاد اللعيبه من زاغا وغادي نزيد له سميطه. هادي راه ماشي عرفتي هادي عرفتي هاد السمطه، عرفتي سلاح ابيض. هادي غير سيري في اي قنت، ما تخافيش. هادي كلها ديال الحديد، ما عرفتش شحال كتوزن، تكون فيها شي اكثر من كيلو. ما عرفت واش فهمتوا واش كتبان لكم شحال ثقيله. كنت خديتها من زاغا. هذه دابا تعرض لك شي واحد يكريسيك انت غير تجبديها ضربه واحده الله يستر. ولكن ديما كيفوق ما كنبغي نلبسها كنتخايل راسي في داك الموقف بحال هكا. غير هي انا كندورها للجنب فوالا معها هذا باسكو حتى هو فيه نفس الحديده. اون فيست بلازر اون كوير. دونك انا بلا ما نلبسو نيشان بحال هكا وخلاص. نضيضرات هادوك اللي كنت لابسه قبل واقيلا مزيانين، هادو مزيانين حتى هما. وغادي نلبس هاد لي بوط هادو نيت. بون ما نلبسهمش فوق الزربيه مي تنقول لكم وصافي. دونك غير باش تعرفوا باللي ماشي ما عندناش الحوايج بزاف، راه غير خصنا لي زاكسيسوار اللي نبقاو نلاصقوا بهم الحوايج. كاينين دي تروك انا بالنسبه ليا سي دي تروك دو باز يكونوا عند بنادم. علاش بزاف البنات كيشريو الحوايج بزاف وكيجيب لهم الله ما عندهمش الحوايج بزاف، واخا كيشريو الحوايج بزاف. والسبب الرئيسي علاش هاد القضيه كتوقع هو انك تشري بزاف ديال الحوايج فيهم باترنز. يعني تشري مثلا شي حاجه مورده ولا كتشري شي حاجه بارتيكولير. دابا هادشي اللي وريتكم انا من الصباح وانا كنوريكم، الا لاحظتوا داكشي كله اللي وريتكم ابار داك لو فولار بيان سور كله سامبل، فيه لون موحد، هذا فيه لون موحد، هذا فيه لون موحد، لي فيست لون موحد، كلشي فيه لون موحد. كمسا كتجي سهله انك تبقى ميكس اند ماتش، يعني كتجيك سهله تبقى تخلط. وديما الحاجه اللي كنأكد عليها هو يكونوا عندك لي زاكسيسوار. بالنسبه ليا السراول اللي لبس هادو سي دي تروك دو باز، فهمتي؟ هذا انا لبستو مع هاد اللبسه، نقد عاوتاني غدا نلبسو مع اللبسه الاخرى، نقد هذيك اللبسه الاولى اللي لبستها نلبسها مع هاد السروال هذا، عود ما لبسها مع داك المارون وانا غاده. فهمتي؟ ردي البال لهاد القضيه هذه في البلاكار ديالك. شوفي شنو عندك في البلاكار ديالك، شوفي واش عندك
لي كولور دو باز. شوفي واش عندك لي فيتمون دو باز، شوفي واش عندك دي تيشيرت بويض، شوفي واش عندك دي تيشيرت في الكحل، شوفي واش عندك هاد لي تروك هادو اللي يمكن لك تلبسهم، هاد السراول هادو اللي يمكن لك تلبسيهم مع كل شيء تقريبا. البس مساله ديال تعرف تنسق الحوايج مع بعضياتهم وصافي، وما عندهاش علاقه بشحال ديال الفلوس عندك. راه كاين بزاف الناس عندهم بزاف الفلوس ولكن شي لباس. زعما داك بعد ما تانفيستيهم في داك الحوايج، سير انفيستيهم في شي درس ديال ولا شي ستيليست يقاد لك داكشي. انا عارفه دابا المأزق اللي واقع في المغرب مع شين. ما بغيتش نضحك، سمحوا لي والله، ماشي ما درتهاش، ما قصدتش نضحك. الا كنتي انت مولفه كتشري من تماك وصافي تسد عليك داك الباب، راه ماشي نهايه العالم. راكي بالعكس تقدي ديفلوبي واحد السنس اوف فاشن عندك، تقدي داك الحس ديال اللباس تقدي ديفلوبي وتولي كتلبسي كاع احسن، حيت دابا غادي تخدمي عقلك اكثر. مي بون غير باش نقول لكم باللي راه تقدروا تكونوا حاملات، ماشي نهايه العالم. تقدروا تكونوا حاملات وكمان تلبسوا زوين، وما تحقروش راسكم الا زعما بالكم زعما بلي غلاضيتو ولا حتى حاجه مابقاش كتجي قدكم ولا هذا. ديما كاين حل. الا عجبتكم هاد لا فيديو هادي ما تنساوش تابوناو، ديروا جيم وتبارطاجيو، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. باي.